شوفوا لي على هالمنظر يلي بيحكي عن حاله، معمول السميد والطحين الفاخر، لون ذهبي بياخد العقل، هشاشة بتدوب، والأهم رسمة ثابتة ما بتختفي بالفرن. كتير ناس بتستصعب المعمول، بس اليوم رح نعمله خطوة بخطوة وبمقاس الكوب ليكون أسهل وأنجح وصفة بتجربوها. يا هلا بالجميع، نورتوني. شاركوني بالتعليقات من وين عم بتتابعوني بهاي اللحظة. خلونا نقول بسم الله ونبدأ بأطيب وصفة للعيد. جاط كبير بننزل 4 أكواب من طحين الفرخة، يعني سميد الناعم، هذا هو شكله، وفوقهم 3 أكواب من الطحين الأبيض المتعدد الاستخدامات. طبعا بنقيس بنفس الكوب وبنخلطهم شوي، وبعدين بننزل عليهم ب2.5 كوب سمنة دايبة. هون السر يا جماعة، بنبس السمنة مع السميد والطحين كتير منيح لحتى تتغلف كل الكمية وتتشرب السمنة. هلا بنغطيها وبنخليها ترتاح ليلة كاملة بالبراد، أو ممكن بمكان بارد لتاني يوم. وهذا شكل عجينتنا لتاني يوم. بنفككها شوي بالملعقة لتصير مرملة، وبنبلش نضيف المطيبات. في عندي ملعقة كبيرة من الشمر، أو ممكن نستخدم اليانسون المطحون حسب رغبتكم طبعا، و3 ملاعق كبار من حليب بودرة بيعطينا لون ذهبي ونكهة بتجنن، وربع ملعقة كبيرة بيكنج باودر. هالمكون اختياري ممكن تستغنوا عنه. وبنضيف نص كوب من ماء الزهر أو ماء الورد، وبنحتاج تقريبا لكوب وربع من القطر البارد. بنضيفه بالتدريج ونحن عم نلم العجينة، لم بدون عجن طبعا، لحتى نحصل على عجينة متماسكة وسهلة التشكيل. بنغطيها بنايلون وبنتركها ترتاح ساعة أو أكتر بالبراد. وبهذا الوقت خلونا نحضر الحشوة. عندي كيلو من عجينة التمر، بنضيف عليها ملعقتين كبار من السمنة، وملعقة كبيرة ونص ماء الزهر، وربع ملعقة كبيرة قرفة أو هيل مطحون. نعجنهم كتير منيح لتصير العجوة طرية مثل الملبن، ومنشكلها لكرات بتناسب حجم القالب يلي رح نشتغل فيه لحتى نسهل على حالنا الشغل. بنجيب العجينة وبنكورها بحجم مناسب لقالب يلي بدنا نشتغل فيه. وهلا اجينا لأحلى فقرة. مثل ما شايفين عم نشكل العجينة لكرات. بناخد قطعة من العجينة وبنحط الحشوة وبنسكرها كويس، وبنحطها بالقالب الخشبي وبنضغط عليها لتاخد الرسمة، وبنطرق القالب. ويا عين على هالقرص يلي بيفتح النفس. نصيحة على السريع، اشتغلوا بمكان بارد لحتى العجينة ما تسيح وتغلبكم، أو طالعوا العجينة من البراد شوي شوي، وممكن ترشوا القالب بشوية طحين إذا لزم الأمر. بنرتب حبات المعمول بصينية الفرن، ويفضل تكون الألمنيوم. الفرن لازم يكون حامي مسبقا على حرارة 200 درجة مئوية. بندخل الصينية لمدة 15 دقيقة بالضبط، النار شغال من فوق ومن تحت سوا لحتى المعمول ياخد صدمة ويحافظ على رسمته ويتحمر. شوفوا لي على هالنتيجة، ما شاء الله، شي بياخد العقل لون ذهبي من فوق ومن تحت بنفس الدرجة. فيكم ترشوها بشوية سكر بودرة للزينة. الوصفة سهلة ومضمونة بإذن الله. جربوها بالبيت وادعوا لي. وإذا حبيتوا تجربوا الوصفة رح تلاقوا كل المكونات تحت الفيديو بصندوق الوصف. لا تنسوا تدعموا الفيديو بلايك وتشاركوه مع يلي بتحبوه. عيدكم مبارك وسعيد، وبشوفكم فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة، في أمان الله.